السلام عليكم شباب. فحل 2021 DV، انتبهوا لي على هذا الطير. طبعا هذا استيراد جديد، صار تقريبا 3 اسابيع او اقل او اكثر جايات العراق. ما شاء الله، اديموند نيدل، اديموند جناي الماني معروف وبطل. بس هذا الطير الله شاهد باع شباب، انتبهوا لي على هذا الطير بمواصفات كلش حلوه. طير جسمانيته وفحل خشن مو ناعم. اديموند وبي شهادة كلش حلوة هذا الطير. هذا يصير نص اخ ابطال وحفيد ابطال. هذا الاديموند نيدل، هذا الطير يصير نص اخ البطل. امه فايزه ب 13 سباق ومرة اول، وتصير اخت الفايز ب 13 سباق من 14 سباق. الاب يصير ابن الست مرات اول، ابن الست مرات اول، يعني الطير حفيد الست مرات اول. طابقيه على طير النص اخت ثلاث مرات اول، اربع مرات ثاني. بت بطل بجناحه ال 511 اول، اول ثاني ثالث خامس، بسم الله ما شاء الله. يعني الطير من ما تجي من ناحية الاب ومن ناحية الام هو ابن ابطال، حفيد ابطال، اخو ابطال. اديموند نيدل فحل 2021 ما شاء الله. تحياتي.